جكاير. مر على جاسم اخذ باكيت جكاير. جاسم! رجع بول. الله يساعدك. شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك. اعطينا باكيت تمر. لا تمر. والله النعم منك. بس ارجع علينا. شد عليك. إيه. اذيتنا ترى، انت يوميا ماخذ بالدين. والله يا اخوي الامور تعبانة. عليك. ان شاء الله نعطيك والله. يمتى؟ ان شاء الله. هو انت حافي. يلا يرحم الله والديك. سعدك حبيبي. شلونك؟ حبيبي الله. زين. وين كنت؟ وين كنت؟ والله انا زين حبيبي. زين. زين ودرست. شو زين؟ رجلي. ها؟ رجلي راسي صح. شعري. حياك الله حبيبي. جابت منين جتني؟ والله تو جيت من الدوام. تعال بعد ولد سوالف. حياك الله. والله نعم. شو زين؟ شو قصدك قص على ذوقي؟ ذوقك؟ اي قصة. يلا العماد. بالله الله ينعم عليك. والله ان شاء الله. والله اشكاك بعد قلبك. ان شاء الله اوصل البيت وارجع اجيب لك فلوس. ها؟ ابي اوصل البيت اجيب لك فلوس. والله صار ساعة تاجر فقير ما ولا. الو هلا بعد قلبي. ها الزواج؟ يلا ان شاء الله بالليل اخذ لها هديه ونروح المرحلي. ايه اروح لها حتى لو بوحدي اروح لها. يلا عادي. يلا في امان الله. السلام عليكم. السلام عليكم. يلا سعدك. هلا مية حياك الله. اريد هديه مال عرس. هديه يعني مثل ايش؟ ها؟ مثل ايش؟ هديه يعني مناسبة حلوة. هاي شنو هاي؟ عندنا هذا شو اسمه ب7. ايه. عندنا هذا 13. ايه. عندنا هذا 15. ايه. بعد مثل ايش ترى؟ والله مثل ايش؟ والله شوف لنا هاي. هذا سعره 7 قلت لك، وهذا 13 وهذا 15. انت إيه. كيف يعني يا لون عجبك؟ عادي ما زين ذني بيش ذني. هذا الزوج مالته 6، ذاك الزوج مالته 7. طيب ذني أحجام. زوجين ذني من ذني زوجين طيني. زوجين؟ ايه. صح. رحم الله والديك. هذا زوج. هذا زوج. بعد. ها؟ ايه. وهذا هم زوج. رحم الله والديك. وديك بالخدمة. بس حطني عند عقل. والله النعم منك ما قصرت. خدمتك. هذا ان شاء الله يفرح فيك. خدمتك. بخير وتدلل. رحم الله والديك. بس سجلنا على ما استلم الراتب ان شاء الله. سجلنا؟ ايه. على ما استلم يعني الراتب. باسمها سجلنا. يلا دعبوا لي حيدر. دعبول حيدر؟ ايه. يلا مشكورين. والله والديك. حبيبي اخذ بس وقت. ان شاء الله على ما استلم الراتب. يا اهلا وسهلا شرفتني. هلا بيك. الله يخليك. والله غالي لك حقك هاي هديه ولا وايد بعيدة $50 بس تستاهل. والله الله يحفظك. والله يخليك. يلا ان شاء الله يومك عافية. الله يخليك. رحم الله والديك. رحم الله والديك. دوس دوس. ها.